واول حاجة كنشكر اللاعبين على القتالية اللي قدموا، كنشكر المدرب سي رضا حكام اللي خدمنا واحد التكتيك مزيان، الحمد لله داز ماتش مزيان، كلشي كان هو هذاك، ماتش كان rythmé الحمد لله امام فريق اللي هو كبير، فريق وداد البيضاوي، وايضا فريق كوكب مراكش، فريق اللي هو كبير بزاف، وعارفين المسؤولية اللي علينا اننا هازين هذا اللوغو، هذا لوغو كبير. الحمد لله خدامين، عندنا projet de jeu خدامين عليه اللي هي la montée ان شاء الله première division، وهذا الشيء اللي كاين. وتنبغي نشكر جميع اللاعبين على القتالية ديالهم، والحمد لله داكشي كان هو هذاك. ونتمنى الشفاء لخويا ادريس العبجي. تنتمنى اليوم لعب واحد الثقة كبيرة كانك لاعب مع l'équipe A يمكن 3 سنين ولا 4 سنين، شنو هو السر وراء هادشي؟ والحمد لله هادشي تيرجع فضل الله سبحانه وتعالى والوالدين والصاله والخدمه، هادو اربعة الحوايج اللي تيخليوك باش تزيد لقدام، وهذا الشيء اللي كاين. اربعة.